شعلنا الفرن، درنا الدجاج، ونزيدو الزيت، واحد زوج ثلاثة أربعة خمسة. نخلو دوك الدجاج يتقلى، الدجاج حتى يتحمر مليح الدجاج هذاك. اليوم راح نقدم لكم الرز على طريقتي. ديري الدجاج كيما حبيتي بلون بولي تقطعيه، حبيتي جرانه، حبيتي جناحتين، كيما حبيتي ديري واحد ومقدورو. خلي حتى تخلي الدجاج مليح مليح، باش الرز هذاك يجيك بنين، ياخذ كاع الكو تاع التقليه. بعد ما تخلى الدجاج هذاك نزيدو هنايا البصل، الثوم، طوماطيش كاع ميكسيتهم ونفركهم هنايا داخل الدجاج هذاك. نزيد نقليه هكذا، نزيد نقلي حتى يدبر كاع داك البصل، الثوم مع الطوماطيش تحب تقلي بيان. كي تشوفي دبر كاع هذاك البصل باش من بعد ديري لي زيبيس. دوك نكملو نصبحو قبل الطوماطيش كونسونطري. كي تكوني تقلي دير الفرن قويه شويه حتى كي تخلى كامل باش نغسلو الفرن، باش تقليات تحب الفرن قوي. تخلى هذاك البصل مع الدجاج، دوك نزيدو طوماطيش كونسونطري. ديري طوماطيش باش تقلى كامل داك الدجاج والبصل. زيدي تقلي هذيك طوماطيش، هاوليك درنا الدجاج، البصل، الثوم، طوماطيش تاع حب، وزدوك هذيك الطوماطيش كونسونطري. زيدي تقلي كاع هذيك الطوماطيش مليح مليح. هذه هي طريقتي انايا كيفاش ندير الرز. بعد ما قليت هذيك الطوماطيش دوك نزيدو لي زيبيس، هو فلفل كحل، هاوليك تزيدي فلفل عكري، زيدي فلفل عكري، زيدي كركم، هكذا. تزيدي تخلي حتى يدخلوا فيها كاع هذوك لي زيبيس. زيدي له شويه الفرن كي تكوني تقليه، وانتي تحركي مع التحريك المستمر هكذا حتى يدخلوا كاع هذوك لي زيبيس كامل، الزيت، الطوماطيش، البصل هذاك يدبر مليح، الدجاج يتقلى مليح. هاوليك دوك كي تشوفي تقلى كلش ديري شويه تاع الماء، ديري الماء سخون باش هذاك الثوم والبصل ما يتحرقلكش. هكذا زيدي تحركي تدخلي كاع هذوك لي زيبيس باش من بعد ديري الخضره وطيب. نجيبو الخضره هي الزيتون
زروديه مع جلبانه. ولا كان عندك فلفل الحلو زيد قطعيه صغير، دير دغيا تقبلنا هايله. هكذا تفرغي كاع ديك الخضره، هاي ديك اللي هي الجلبانه، زيتون دي نوايوتي مع زروديه تقطعيها دي روندال هكذا. وزيدي تقلي مليح مليح. في الاخير باش ديري الملح. انا هكذا كي ندوزن نقلي مليح، الملح نخليه هو الملح. تزيدي تقلي. هنا درنا الملح، دوك نزيدو الرند، زيدي تقلي مليح. هكذا خليه يتقلى مليح مليح، يطلق بنين هذاك الدجاج يطلق روحو كاع، يطلق يدخلوا فيه كاع دوك ليدان زروديه جلبانه. كي تزيد تقلى مليح باش تمرقيها، تغطيها باش نروحو لهداك الروز. كنمرقو القدره هذيك ديك الطنيجره ماشي بزاف، شويه هكذا، وتخليها طيب. تغطيها وتخليها طيب. هاي ليك شوفوا كيفاش جات. ديرلهاش ما بزاف ما تجيك شورورو، دوك تغطيها تخليها طيب. دوكا نروحو لهداك الروز، نديرو المقله تسخن ونديرو المغرفه تاع المانكارين، نخلوها حتى تذوب هذيك المارغرين. ها وليدوك الروز غسلتو قطرتو هاي في كاسه. دوكي تذوب هاد المارغرين نحمصو مليح، يكون الفرن زايد خصنا حتى تذوب المارغرين. تشوفوني كيفاش ندير. دوكا تفرغي الروز تحمسيه مع هذيك المارغرين حتى يكون قطر الخلاط. كي تغسليه تقطريه وتفرغيه تحمسيه في المقله، ديري لها غرفه تاع المارغرين، تحركي حتى يذوب. هاي ديك دوكا بعدي هكذا تحركي حتى يتقلى مليح. هذاك الروز تدخل فيه كاع داك المارغرين كاع يدبل كاع يتحمص مليح، وتكوني واجده الماء سخون في الفرن باش كي يتحمص كيلي. هنايا درت 2 كيلات تاع الروز، نديرو 2 كيلات ديري 4 كيلات تاع الماء. تحمسي مليح. هاوليك شويه تقلى مليح. دوك ديروا الماء سخون تكيلي على حسب. هنا درت 2 كيلات تاع الروز، انت ديري 2 كيلات 4 كيلات تاع الماء. هايلي 2 كيلات تاع الروز، زيدي وحده 3 كيلات. صافي درنا 2 كيلات تاع الروز 3 كيلات تاع الماء. هكذا دوك تزيديلو الفرن حتى كيغلي، ومن بعد ديريلو الملح وديرو شويه كركم وريقه صغيره تاع الرند، وديريه في الفرن حتى كيغلي. هكذا تحركيه كي تشوفيه غلا ديريه في فرن صغير، نقصيلو الفرن
وغطيه خليه يطيب حتى ينشف كاع من هذاك التبيطه. وهايديك ولاصوص هايديك هيطيب. نغسلو الفرنو، ديريلو شويه ملح، هاوليك ديريلو كركم باش يجي لا كولور شابه هكذا. كدا تحركيه دوكا تغطيه تخليه يطيب. تخليلو هكذا فرنو ناقص هكذا وتغطيه، غطيه ديريه في الفرنو قليل هكذا وتخليه يطيب. هاوليك شوفوا دوك هكذا تخليه يطيب. تسيلو بتاع الفرنو. هاوليك بعد ما طاب هذاك الدجاج، طابت الجلبانه الزيتون والدجاج، دوك نفرغ هذاك الرز. وهكذا ندير شويه هاوليك تفرغيه كاع، خليه يتجمر داخل في هذيك لاصوص شويه، يتجمر داخل لاصوص يشرب شويه، من بعد نصفيكم فيه صحن التقديم.